Ouais ouais، جبت الباك انا عماه، جبت الباك، اعلى علامة في l'Algérie، 19.106. جبت ال bac، ouais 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 ouais. وجه البخص، جيب الباك ها، ما كفاش التبهديله هذه وزيد تخرالي في الفراش. وك هذه علامة نتاع انسان؟ 2.5. البرد في الروس وما لحقش للدرجة هذه وانت جبت لي 2.5. لا لي بيك انت درك، لا لي بيك. 4 ايام وانت تعقب، كل يوم تدي لي 100,000، ضربتني في 400,000، ومن بعد في الاخر تدي 2.5. كان امور ديت 4، قال معليش، قال كل يوم يعطولو نقطة. شحال فاتك هذاك اللي دا اعلى علامة؟ شحال فاتك؟ ب17.5. ما نقول لك حاجة، عندك 17.5 جلدة للمصاصط. رواح.